باهي، لو كان نعملوا comparaison خالد بين زوج تجارب نتاعك في l'Espérance وال Club. زوز باهيين، زوز باهيين. شكون افضل؟ زوز باهيين. رغم اني هزيت في الالقاب. زوز باهيين وزوز نحبهم وزوز عملوا معايا الباهي، que ce soit معناتها que ce soit سي حمدي عمل معايا برشا باهي، والجمهور عمل معايا الباهي، وجمهور ال Club خويا عمل معايا برشا باهي، ما ننساهولوش خويا. باهي، خلينا نسهل لك انا شويه، قارني من ناحية الجمهور. زوز كيف كيف. شنو؟ شكون افضل؟ شنو؟ زوز باهيين، زوز ما عندي ما نقول فيهم. دبلوماسية هذه. لا والله، ليه والله ليه ما عنديش. باهي، من ناحية الادارة. l'Espérance خير برشا. باهي، وصل لي في النهج هذا. من ناحية الفلوس. Bien sûr l'Espérance منظمه. باهي. ادارة l'Espérance شركة تخش عليها. النجاح نتاعك انت. grâce سي حمدي المدب راهو. سليمان يحيى ما نجحش تسمى ما نظمش. ما نجحش. من ناحية النجاح نتاعك انت. الزوز. الاقرب لقلبك تو. الزوز قراب القلب والله، يا الزوز قراب القلب يا. ونمشي نتفرج فيهم الزوز. اماني قالت لي عنده زوز قلوب. والله زوز نمشي نتفرج فيهم والله. وين خليت اكثر فلوس؟ في ال Club. قداش؟ ما نقولش، ما نعرفش، برشا خليت. وفي Stade Tunisien خليت برشا فلوس. وفي l'Espérance لا. l'Espérance لا، الحمد لله. وين كنت تخلص اكثر؟ اش معناتها وين كنت نخلص اكثر؟ انا جمعية كنت تخلص فيها اكثر شهرية، l'Espérance ولا ال Club؟ ال Club. ال Club. جمعيتك كنت صغير قلت لي Espérance، واليوم؟ كلهم جمعياتي. ياسر ماكش متعود خالد بلا بس. والله ليه دخلت لي الساعة l'émission صريح. ما نجمش نقول لك انا حاجات اللي ما عملوا معايا برشا باهي. ما نجمش نقول في تدويناتك حتى على انستغرام تميل لل Club. لا عليه. فما ديربي هبط story مع. لا ماهوش تاعي، impossible impossible. لا ديربيات زعما نهبط حتى story impossible. زوز نهبط لهم تصورهم، حتى ستاد نهبط لها تصورها عليها. لما نجمش انا نقول لك راهو اسلام ماكش في بلاصتي، خاطر انا الزوز عملوا معايا، وقفوا معايا، surtout الجمهور معناتها الزوز عملوا معايا برشا باهي.